يا مو أبي غلط بحقنا كتير كتير. طول بالك يا مو، طول بالك. لكن هيك بيسلم الزعامة لإبراهيم بغيابه، ولا بيعمل لي لا شان ولا كرامة قدام الناس. يا مو أبوك زعلان منك. بيزعل بيني وبينه، مو قدام كل الناس وقدام أهل الحارة. بيروح بيسلم الزعامة لإبراهيم، شو بده يقولوا العالم؟ إنه ابنه مو خرج؟ هيك بيفهموها يا مو العالم. المهم هلأ لازم صالح الزعيم قبل ما يسافر، لازم يكون رضيان عني قبل ما يسافر. حاكيه يا مو، حاكيه بركي بيحن علي. الله يهديك يا رسلان، الله يهديك. يا مو بدي هالشغلة منك. ها رسلان، انت بتعرف انه زعل ابوك صعب. انا رح احاول عسى انه يرضى. لك شو صار مع هال أنا حلفت يمين ما بيدور لساني على لسانه إلا لما ترجع مريم تحكي، وسكري على القصة. بس يا ابن عمي يعني. لا حول ولا قوة إلا بالله. خلاص أم صالح، قلنا سكري على القصة يعني سكري على القصة. كله منك يا بنت اللذينة.